السلام عليكم، نتمنى تكونوا بألف خير. كنقترح عليكم اليوم أننا ندرسوا واحد الدرس اللي مهم بزاف، à savoir la proposition subordonnée circonstancielle de conséquence. وهذا الدرس عنده علاقة وطيدة مع الدرس اللي كنا شفنا ديال la proposition subordonnée de cause، حيت إلا قلت conséquence كتعني résultat، وباش يكون عندي واحد النتيجة يعني ضروري خاص يكون واحد السبب. Donc, غادي نعرفوا شنو هي la subordonnée circonstancielle de conséquence. C'est ce que je viens de vous dire, c'est-à-dire هي هذيك la proposition subordonnée اللي تعطيني واحد الفكرة على النتيجة، وكيف سبقت وقلت أن النتيجة ضروري كيكون عندها واحد الرابط مع السبب. دونك هاد la subordonnée circonstancielle de conséquence تلقاوها ديما بادية بواحد la conjonction de subordination. بحالاش بحال si bien que, de sorte que, alors, donc, etc. Donc اجيو نشوفو هاد المثال. Il est tombé au point qu'il s'est cassé la jambe. Donc عندي il s'est cassé la jambe يعني il s'est cassé la jambe يعني تهرس، و il est tombé. دونك هو تهرس من الساق ديالو وهو طاح. دونك ابو تخلي فين هو السبب فين هو النتيجة؟ السبب هو طاح والنتيجة انه تهرس من الساق ديالو. دونك هذاك السبب غادي يولي سميتو لا بروبوزيسيون برينسيبال، وهذيك النتيجة اللي بها غادي نبدا الجملة بأو بوان كو لدرجة انه تهرس من الساق. دونك غادي تسمى لا بروبوزيسيون سوبوردوني دو كونسيكونس. يعني باش نلخص ان هذاك الساق اللي تهرس راه كان نتيجة ديال السبب اللي مطروح عندي في لا بروبوزيسيون برينسيبال. دونك كيف شفنا مع لا كوز، باش انا نعبر على واحد النتيجة خاصني بزاف ديال الادوات اللي تنسميهم دي سوبوردون، وهاد لي سوبوردون نقدروا نلقاوهم يا اما على شكل اون كونجونكسيون دو سوبورديناسيون او لا على شكل دي لوكيسيون كونجونكتيف. ولكن هاد الادوات تيفرضوا علينا واحد الاستعمال دقيق. كاينين اللي تيفرضوا علينا اننا نستعملوا لانديكاتيف بحال tellement que, si que, tel que, tant que، ولا مثلا si bien que, de telle manière que, de telle façon que، ولا مثلا alors, donc, c'est pourquoi. وكاين ثاني واحد المجموعه اخرى ديال العبارات اولا ديال لي سوبوردونون اللي تيفرضوا علينا اننا نستعملوا لو سوبجونكتيف، هما de façon que, de manière que, de sorte que. واخر مجموعه ديال لي سوبوردونون اللي كيعاونونا باش نعبروا على النتيجه هما لي سوبوردونون اللي تنستعملوا معاهم لانفينيتيف. يعني ما تنحتاجش انني ندير لا كونجوغاسيون ديال لو فيرب، هما assez pour, trop pour, de façon à, au point de. دونك اجيو نشوفوا هاد الامثله وهاد لي زيكزامبل اللي كتبت. Jean est fatigué, il n'a pas pu terminer la réunion. On va exprimer la conséquence avec tellement que. ولكن كيفاش غادي نقدر ندير هاد tellement que؟ écoutez bien, tellement que راه ما تنستعملهاش هكا كيف ما هي. كيف شفتوا كاينين دي بوينتي، يعني هاد لو سوبوردونون تيكون مقسوم على جوج ديال الاقسام، تيلمون بوحدها وكو. ولكن كيفاش انا نقدر ندخلو في الجمله؟ اول حاجه كندير انني تنقلب على لادجيكتيف. فين هو لادجيكتيف هنا؟ لادجيكتيف هو فاتيغ. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نشد تيلمون وغنديرها قبل من فاتيغ، وغندير كو او ديبي ديال لا سوبوردونون ديال لا بروبوزيسيون الثانيه. دونك شنو تولي الجمله؟ تولي Jean est tellement fatigué qu'il n'a pas pu sortir. Je vous donne un deuxième exemple. Gabriel est vieux, il ne dansera pas le rock. On va exprimer la conséquence غادي نعبروا على النتيجة بواسطة le subordonnant trop pour. كيف سبقت وقلت trop pour كنستعملوا معاه le verbe à l'infinitif، يعني ما تنديرش le verbe conjugué، كنديرو à l'infinitif. دونك كيف درنا مع tellement que غنديروه مع trop. je dois chercher l'adjectif. فين هو l'adjectif؟ هو vieux. غندير trop قبل من vieux وغندير pour في الاول ديال لا دوزيام بروبوزيسيون. ولكن بلاتي كيف قلنا pour ديما كتكون
يعني متبوعة بالانفينيتيف. دونك شنو غادي يولي عندي منين غادي نلقى الانفينيتيف؟ غادي نلقاه من لو فيرب اللي كاين عندي في لا دوزيام بروبوزيسيون. فين هو لو فيرب؟ لو فيرب هو dansera. دونك dansera à l'infinitif هو exactement c'est le verbe danser. دونك لا phrase شنو غتولي Gabriel est trop vieux pour danser le rock. نعطي un deuxième exemple toujours avec le même subordonnat بنفس العبارة trop pour. Il mange vite, il ne peut pas apprécier le plat. دونك هنا في هذا المثال ما عنديش adjectif ولكن عندي adverb. ما تيهمش، غادي ندير لا ميم استيوس، غندير نفس الحيله. يعني غادي ندير ترو قبل من هذاك لادفيرب فيت، وغندير بور في الاول ديال الجمله ديال لا بروبوزيسيون. دونك شنو غادي تولي عندي لا فراز؟ il mange trop vite pour pouvoir apprécier le plat. الى لاحظتوا ان ne pas كتحيد مع trop pour. الا مثلا لقيت في الجمله ne pas je vais l'enlever وتندير غير pour suivi de l'infinitif. Un dernier exemple. Il pleut, nous ne pouvons plus faire une promenade. Donc هنايا غادي نستعمل عادي il pleut trop pour que, ولكن vous faites attention, pour que est toujours suivi de subjonctif. Donc le subjonctif ديال اين verbe غندير هنا؟ ديال le verbe pouvoir. Donc شنو هو le subjonctif ديال le verbe pouvoir? C'est exactement puissions. Donc la phrase devient quoi? Il pleut trop pour que nous puissions faire une promenade. Voilà, ma vidéo a touché sa fin. نتمنى نكون يعني قدرت انني نوصل الميساج وانني نبسط لكم هذا الدرس. الى عندكم يعني شي اسئله او شي تعليقات ما ترددوش انكم تكتبوهم ليا. تهلاو فراسكم.